كيفكم؟ هلا انا وامي هلا بالطريق. ماما شو جبنا شغلات؟ جبنا كثير شغلات للموبايل. ايه مثل شو؟ ما بعرف، يعني قاعدة للكاميرا، يعني ستاند للكاميرا. نعم. واشياء هيك كمان لذيذة للكاميرا. وجبت سماعات لانه سماعاتي خربوا. وبيت للموبايل. وشو كمان يعني بيت للموبايل، يعني كفر للموبايل. شو بتكون يعني نحن فهلا راجعين على البيت، هلا بفرجيكم اياهم بس نوصل. ما هيك ماما؟ طبعا. حلو الجو اليوم، خبريهم. كثير حلو الجو، بياخذ العقل. ايه بس شوف معلش شوف بس حلو. هاي يا جماعة، كيفكن؟ هلا أول شيء أنا رح أشرح لكم ليش اليوم أنا رايحة جاية ولا كأنه عندي شيء. لأنه من امبارح أنا شفت إنه عندي الإنترنت كتير ضعيف، يعني الشبكة كتير ضعيفة وما في شيء عم بيحمل، ما في شيء عم بينزل. فإنه طلعت هيك قلت رح شوف الباكج تبعي، باقة الإنترنت تبعي، إنه إذا هي أوكي ولا لا، خالصة أو لا، خلصت أو لا. فأنا كنت كتير متحمسة لحتى نزل أكتر فيديوهات، بس للأسف طلعت الباقة خالصة. هلأ هن قالوا لنا من قبل إنه هي رح تخلص، فإذا بدكم تجددوا قبل، يعني قبل 15 يوم، فأنا جددت. بس أنا ما كان يعني أنا ما حسبت حساب، أنا ما حطيت ببالي إنه أنا ممكن أعمل فيديوهات أكتر من هيك. فلاني عملت فيديوهات اكثر من هيك راحت الباقه خلاص. فلهيك الانترنت كونكشن والشبكه كتير ضعيفه، ما في تحميل كتير، ما في تنزيل كتير. فلهيك انا قررت انه روح واعمل كل شيء ما عملته ابدا بايام الشغل. فانا ابدا ما عندي شغل لمده 5 ايام، يعني من امبارح، اليوم، بكره، اللي بعده واللي بعده، يعني لا اول الشهر لحتى تجدد الباقه الباكج لحالها. فلهيك يعني ولحتى تخلص الاتصالات من التحديث. فلهيك انا رحت اليوم كمان وجبت اشياء جديده كان لازم اجيبها من قبل، بس ما كان عندي وقت. لهيك خلونا نشوف شو هي الاشياء الجديده، يعني انا كثير متحمسه عليهم. فاول شيء هي هيدي اللي هي الستاند الكاميرا، ستاند الكاميرا هيدا. شوفوا هلا هو ما كان مثل اللي بدي تماما، بس لانه ما في تماما مثل اللي بدي عندي هون بهي المدينه، لانه مدينتي يعني صغيره نوعا ما، فما كان مثل اللي بدي انا، بس يعني انه منيح، يعني انه اتس اوكي. فهيدا هو، انا رح فرجيكم اياه هلا. هيك يعني هيدي العلبه تبعه، هيدي الباج تبعه، الشنطه. وهيدي لوك بنشوف شو هيدون. هيدا هو الستاند، يعني حامل الكاميرا او حامل الموبايل احيانا يعني. فانا تعلمت شوي عليه، بس لسه بدي شوي اكثر، لانه ما هذا اللي بدي اياه، بس انه احسن من ولا شيء، صح؟ فانه بيتنزل بيتكبر، يعني حسب ما انتم بدكم، يعني مثلا مثل هيك، ويعني عالي نوعا ما، يعني بيجي تقريبا متر. وهيدا بتفك، عرفتوا؟ هيدي الرجل تبعه بتفك هيك، يعني لحتى هيدي توصل على الاخير. وقتها بنعمل شويلة. هلا هون بنحط الكاميرا فوق وبنثبتها، عرفتوا؟ هون في برغي هيك. هلا هيدي للكاميرا العاديه، للكاميرا مثل كانون او اي شيء ثاني. هلا ان شاء الله قريبا رح اجيب الكانون. فهيك هي واحد، هي اول شيء انا جبته.
هلا نشوف الشيء الثاني اللي انا جبته، واللي هو هيدي. لا حتى مثلا عرفتوا يعني هيدي اللي بتحطوها هيك، مثلا بتحطوها لنفرض تنحط اهو هيك على الطاولة مثلا، عرفتوا؟ وبتبقى هيدي هيك، عرفتوا يعني هيك. فهيدا مثل حامل، بس حامل يعني بياخد كتير اذا كان مثلا فوق، عرفتوا؟ بشي محل فوق هيك مثلا هيك، وبدكم انتو تصوروا من هون مثلا اتس اوكي، بتحطوا الموبايل هيك هون، وهيدا الملقط تبعه اللي بيحط بهيدا المكان. فكمان حبيتها كثير حلوة. هون بتحطوا الموبايل هيك يعني، وهون الملقط. واخر شي قبل اخر شي جبته هو هيدي سماعات للموبايل. سماعات لانه خربانين، بس هي اكتر شي بحبه للسماعات. ليش؟ لانه just to know where to open it. هي وهيدي السماعات الموبايل. هلا ليش انا بجيب من هيدول؟ هلا في احسن اكيد، بس بجيب من هيدول لانه فيهم هيدي الجيلاتين اللي هون جيلاتينه، فانه بتثبت بالدم، اما غير هيك ما في شيء بيثبت بيداني. فانا حبيتهم كثير هيدي السماعات. واخر شيء هو كفر للموبايل، يعني بيت للموبايل. وي كول ات بيت، يعني بنسميه بيت للموبايل. فهيدا اخر شيء جبته. هدول لانه كنت بحاجتهم كثير، بس ما كان عندي وقت ابدا اطلع برا البيت الصبح وجيب هيك اشياء. فهلا انا جبتهم، وهي اللي جبتهم اليوم. فلنشوف كيف راح استعملهم. واليوم لازم صور شيء على الستاند الجديد، ولازم افرجيكم اياه. ولازم مرحبا مرة تانية. هلا هدول الاشياء اللي جبتهم انا جديد، وانا كثير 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 مبسوطة فيهم كثير. وهلا الكاميرا تبعي على الستاند تبع الكاميرا، فانه كثير حلو كثير نايس. هلا هيدا الصوت اللي عم تسمعوه، هلا ما بعرف اذا رح تسمعوه من الميكروفون، بس اسمعوا. هيدا الصوت اللي انا عم فيق عليه كل يوم، لانه جيراننا عم يشتغلوا بالبيت، ف كثير صوت مزعج للامانه. كثير صوت مزعج. لهيك انا عم فيق كثير بكير، وعندي كثير كثير شغلات اعملها. فهلا عندي شويه شغل، رح اعمل اديتنج لشويه فيديوز عاملتهم من قبل ومصورتهم من قبل. بس خلص الاديتنج تبع الفيديوز، رح يمكن انه انا احضر فيلم او مسلسل.
وهلأ إجا دور القهوة المسائية، يعني على الساعة 12 تقريبا، يعني بين ال 11 و 12 المساء نحن بنشرب قهوة مسائية. أكيد ما كل العالم بتشربها، بس نحن بنشربها. كتير طيبة، كتير لذيذة، وطبعا هي قهوة هلا هون بتلاقوا نحن عم نعمل أكلة سورية كتير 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 سورية، وطبعا لبنانية كمان، يعني أكتر شي ببلاد الشام، اللي هي اسمها مكدوس. المكدوس هو عبارة عن باذنجان، وكمان في اشياء مثل حشوة منحطة جوا هيدا الباذنجان. إذا حبيتوا إنه أنا أعملكم فيديو عنه قولولي، because I have a video about making makdoos. I had it before but never edited it. So tell me if you want to know how to make the makdoos. Have you tasted it before? Please tell me in the comments below.